مصلحة لا هون ولا هون. كل عام وانت بخير، كل عام وانت بخير معلم. بنتي كل عام وانت بخير. هذا الشاب عربي مبين، ها؟ عربي صح؟ اكيد. حبينا نقول لك كل عام وانت بخير، خلاص روح على البيت. على معك، مع السلامة حبيبي. كل عام وانت بخير. يمكن مستغربين من تسريحتي ولبسي، هذا لبس العيد يلي كل عيد امهاتنا بتنقي لنا اياه، بتنزل تاخذ لك اكس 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 ال، لك يا عمي كبير اللبس والله كبير. عادي يا ابني عادي، لبس العيد الجاي واللي بعده واللي بعده واللي بعده واللي بعده للاعياد كلها. شو يعني العيد بالوطن العربي؟ يعني تفيق وتقول لاهلك الصبح كل عام وانتم بخير، يقول لك وانت بخير، بابا كل عام وانت بخير، يرجع لك كل عام وانت بخير، بابا كل عام وانت بخير، وبخير يعني فاهم علي يابا، فاهم يابا، ليش ما تفهم علي يابا؟ احلى شيء تروح لعند بيت جدك، كل عام وانت بخير يا جدو. جدو شكرا يا جدو. يجي ابوك هيك من جنبك، يابا شو تريد؟ ابني اعطيني اخبي لك اياها. لا يابا عيشها معي انا اخبيها يابا، اعطيني اخبي لك اياها عم اقول لك يابا، انا اخبيها لحالي يابا، اقول لك اعطيني اخبي لك اياها. اما العيد باوروبا غير، قال الطفل بيجي بيكتب لهم قائمة والاهل بيختاروا شغله منها بجيبوا له اياها. وين العيديه؟ هذا ما اسمه عيد، شو هالعيد هذا؟ لا احنا زمان فات المية لا ارجع هون العيد، هون تحس ببهجه العيد، بسرور العيد، بام العيد، بابو العيد، بالاهل، بالغربة، بالمقاتله، بالفتاش، بالخرده، بال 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 ب everything يعني، فهمتني كيف؟ عمو خلص عيدني عمو عيدني. هون بالسويد ما في حدا يعيدنا، عدى علي عيد بتحس ولا ما في عيد. بأوروبا ما بنحس ببهجة العيد، لأنه يمكن ما لنا مع الأهل وما لنا مع أصدقائنا وأحبابنا. كل عام وأنتم بخير. ونصيحة، نصيحة لكل الأطفال ولكل الشباب، لا تخبوا عيدياتكم مع أهاليكم أبدا، ديروا بالكم تخبونا. الله يقدرني على فعل الخير، قول آمين. آمين. آمين.